بويا باس شهر غشت ما بقى ليه والو ويمشي، بقى ليه قل من 12 ساعة، من 12 ساعة ويمشي ويجي بويا باس جديد. واليوم غادي نحرقو في اقل من 3 دقائق، فتبع معايا حيد عليا هادشي. المهم غادي نمشيو دابا عندي 302 دياموندا وغادي نمشي دابا ونحرقو، لكن ناخذ هاد المهام هما الاولين ضروري ضروري غنحرقو فلما ناخذ المهام معنا. المهم احنا خدينا شوية النقاط وحنا ندخلو دابا للبويا باس، وحنا دابا غادي ناخذ البويا باس كامل مكمول بكل شيء ليه. يلا ها واحد OK، وحنا فتحنا البويا باس جديد. كما كتشوفوا دابا عندي دابا 9 البويا باسات مفتوحين، وحنا خدينا الجوائز، احنا حلينا كل الليفيلات وغادي ناخذوهم دابا. احنا خدينا دابا كلشي الخوت، ها هي الرقصة، هما العناصر، ال gold، skin ديال الفتاة كامل مكمول، skin ديال الواه حتى هو القنبلة، شي قطع magic cube، قطع ال token الشامل، مزلاجه، والرقصه اللي هي اهم حاجة مع skin ديال السلاح بطبيعة الحال. skin ديال السلاح راه هذاك الدائم. وغنضغطوا على سميتو. المهم غادي ناخدو دابا كلشي اخو. شوف اخو، شوف هذيك البطاقة ديال الزيادة ديال النقاط باش تزيد level. المهم الشخصيات شخصيات شخصيات اخو، يمكن كلشي عندي، كلشي عندي، بقى لي عندي ما بقى مازال غير 3 الشخصيات ولا 4 ونكمل المجموعة كاملة. هادشي الا ما جاتش ثاني شي شخصية جديدة وما خديتهاش. المهم كلشي كاين، كلشي ما خاص والو، واخا غير شخصية واحدة الخو. المهم اهم الشخصيات راه عندي باش كنلعب، بقات 2 شخصيات، هاد الشخصيات ماشي مشكل اي وحده ناخذها. فغادي ناخذ هذيك الخوت اللي كتعطيني ال gold اللي كتزيد ليا الذهب، هذيك وحده ناخذها. غندير التحدي ديال ال reviver عشوائي الخوت، تسناوه. احنا خديناه، وصلنا الخوت جامع القناع هو هذاك، والرقصه حتى هي الخوت من داك الشرف. تخيل الخوت قتلت شي واحد دير لي هاد القلب، حاجة مهيبة الخوت صراحة، باش ما يتقلقوش منا الا غدرناهم. ودابا الخوت بعد ما سالينا الحرق غادي ندخلو game ديال الذئب الوحيد، وغادي نجربو هاد ال skin ونجربو الرقصة وغيكون game نار يا الخوت. المهم الخوت احنا دابا دخلنا لل game ديال الذئب الوحيد. الخصم ديالي دابا خدا ال shotgun وخدا ناصر الصحراء. المهم دابا بدينا ال game، انا بغيت نهجم وهو يطلع قدامي، وهو انا ندمجو وهو يدمج شنو شوية، ونضرب واحد headshot ناضي مع واحد اللي جا. والسلام عليكم الخوت، احنا ربحنا في الجولة الاولى. الجولة الثانية نحاول ندير هذيك الحركات اللي البرازيل، نضربو headshot نيشان وندير ثلاثة، ولكن ما نجحتش. وانا نمشي ليه وانا بغيت نعاود ليه واحد headshot، ضربت واحد headshotات ولكن ما طاحش. بغيت نمشي ليه ولكن هرب، ما عرفت فين مشى. هو واحد فين حط الجل الخوت. المهم مشيت ليه، يلا بغيت ندمجو ولكن هرب وسلت ما قدرش، ولكن هو دمجني مشى ليا نصف الدم، ولكن واخا هكاك انا ما كنخافش، مشيت ليه مباشرة باش نقتلو ولكن ما لقيتوش. وانا ندير دم ديالي سقيتو كيتسناني قدام الباب، وانا بغيت نضرب واحد headshot لورانيه ولكن والو ما كاين، ولكن التليفون باغي غير الصفر، صفر بوحدو. المهم تخبيت ليه وهو يجي يغدرني من اللور صافي، وانا نتبعو وانا نطيح وانا نهرس ليه هذاك الظهر اللي عنده. السلام عليكم، ماشي غادي يدمجني. المهم بدينا تاني الجولة الثالثة، خديت ال shotgun ديال هذاك ديال 200 590 ما شنو ضروري الخوت باش نجرب ال skin. المهم ضربت الاولى، درت ليه الثانية والسلام عليكم وهو مات. بدينا الجولة الرابعة وهو يرمي عليا واحد القنبلة ديال الثلج. المهم بغيت نضربو ولكن غدرني ال aim وغدرني السلاح وغدرتني اللعبة كاملة وربحني في الجولة الرابعة. المهم الخوت بقات لي مازال جوج جولات ونربحو. المهم بغيت نضرب واحد headshot، ضربتو الاولى ولكن صرفقني بواحد جوج headshotات طيحني. نصيحة الخوت ما عمركم تهبطوا تجلسوا الارض وانتم كتضربوا شي واحد بالسلاح ديال البعيد، حيت هو يكون ساهل عليه يضربك headshot. المهم بغيت نهجم عليه ناخذ الفوق وين نضربو ما قدرش، وين نضربو ثاني headshot ما قدرش، درت تلجا مشيت ليه بغيت نضربو مرة اخرى ما قدرش، درت ثاني تلجا مشيت ليه ما قدرتش نمشي ليه، درت ليه ولكن تسني شي شوية وعمر الدم ديالي كله، هو مشى يدور ليا من هذيك الجهة وانا نمشي ليه من هذه الجهة، بغيت نضربو ولكن ما جاتش فيه. هاد ال UMP بغيت نفنشو ولكن بغيت نطيحو ولكن والو، ولكن اخيرا بضربه واحدة قتل. المهم دابا الجولة الاخيرة الخوت، كما كتشوفوا هذاك هو جالس الفوق كيتسناني نخرج ليه وما عارفش فين انا، وانا عارف فين هو. بغيت نضربو ولكن ما عنديش سلاح ديال البعيد، صافي بقيت كنتسناه. المهم دابا كيدير الرقصات ديالو. المهم انا استفزني بعدا شوية صافي وانا نبان ليه. ملي بانت لي هو باغي يضربني، هو كيضربني، بغيت نضربو ولكن نقز من التحت هو يجي ليا. المهم بدينا تاني ال fight، هو جا ليا دابا درت الجا، بغيت ندور ليه من الجهة الاخرى ولكن هو حتى هو دار ليا من الجهة الاخرى، ضربته واحد جوج ضربات. بغيت نمشي ليه وانا نسالي معاه بضربه واحدة وانا نربح وديت ال booyah. والى عجبكم الفيديو دير معكم شي like وشي اشتراك وتهلاو حتى الفيديو جديد.